يعني c'était un match piège شوية بعد معناتها série باهيه نتاع ماتشات. heureusement اللي y a eu la trêve، معناتها ال trêve تخليك تعاود تنسى شوية l'euphorie تاع les deux les trois derniers matchs الاخرانيين اللي ربحناهم. On s'est bien préparé, on était bien concentré pour le match. À noter اللي شكر كبير للاخيان au niveau de la municipalité نتاع باردو على ال qualité de la pelouse، خاطر خلاتنا نلعبوا بالكدا، خلاتنا معناتها شفنا une différence كبيرة كيفاش كنا وكيفاش ولا ال terrain. donc un grand merci لهم، يعطيهم الصحه، وساهموا في ان l'équipe تلعب le jeu qu'il faut. déclassement تخزر له اليوم؟ والله لا، والله ما نخزر. ثم ديربي جاي. والله ما نخزر. هاك الاول اليوم 24 يظهر لي ثم différence. لا لا. كبير كي تولي اسمه. مستير ربحت هيك، مستير ربحت هيك مع غدوه زرزيس وتلعب زاد، ما والله ما نخزر له. ديربي باش تشوفوا بنفس الطريقه؟ باش كنت تشوفوا. رابح nul خاسر؟ والله بنفس الطريقه. بنفس خلينا السؤال الأخير. ما معناتها y a rien pour le derby، ما ثم حتى علاقة به وبين stade tunisien ولا الوضعية تاعنا نحن. je regarde le match كيما الناس الكل، avec bien sûr عندي des tendances، لكن اما مش en tant que نستنى في résultat. bien sûr. باش تنفعنا. قلت لي avec bien sûr شو نشوفوا بطريقة من طرق الديربي. يعني حبيت نقول لك اللي مانيش باش نخزر لها بعين نتاع stade tunisien نستناو في résultat par rapport لل classement. وانا كيف كيف، كيما تربح الترجي كيما تخسر، كيما تربح ال Club كيما تخسر، كيما يوفى nul اللي كنتي كيف كيف الديربي. ما عندهاش، bon، كل واحد عنده، bien sûr عندي اللي شكون نحب par rapport لشكون، لكن ان شاء الله الحاضر يززي باذن الله. نحن on prépare une équipe، les absences n'ont jamais pesé عندنا الحقيقة نتاع ربي معناتها، ونتصور اللي les absences ne vont pas peser عندنا. عندنا presque 20 18 joueurs، donc قراب ياسر لبعضهم، donc اللي يحضر يززي ان شاء الله. on va se reposer un peu، on va penser معناتها au prochain match. الحمد لله، يعني كما قلت قبيلة الاخيان، l'état de pelouse عاونتنا باش لعبنا un football plaisant باهي تكنيك كما نحبوا نلعبوه. شوية الكوند الريح قلقنا شوية نوعا ما في بعض الوضعيات، لكن c'était un match بالنسبة لنا نحن من الاول difficile à prendre، لكن بعد نحن عرفنا كيفاش نسهلوه، chose qu'on n'a pas fait في les matchs الاخرين اللي معناها كنت نتذكر حكينا قبل، قلت لك ديما ما نسهلوش ماتشنا، on fait pas le break، ما نقتلوش الماتش في ال fin du match ولا un match facile. لكن réellement c'était un adversaire coriace، باجي عندها اولاد باهيين، عندها des joueurs techniques بالكدا، on a su les gérer، on a dominé notre match الحقيقة تاع ربي.